الله وبركاته. كيف حالكم؟ طيبين؟ لا تنسون اللايك والاشتراك وجرس التنبيهات وشاركوا في كل مكان، تكفون الدعم. اليوم انا واخوي على تحدي، اللي يخلص اول واحد له جايزة من عندي. لا يلا بنعد 10 ثواني، 10 دقايق، واللي يلا وتبدا انت. اول ما بديت السور خلاص انا ببدا. لا تنسون اللايك والاشتراك وجرس التنبيهات وانشروه في كل مكان. اهم شيء اللايك والاشتراك وادعموني تكفون، ونزل كل يوم. ان شاء الله. ان شاء الله. بقدرنا. وادعموا اخو مهند جيمر، مهند جيمر. قناته في الوصف ان شاء الله. ذا شو اسمه، انا ادعموني ابدا. يلا. ادعموني تكفى، انت ابي يوصل اكثر من، يلا بدأت السور، يلا. يلا حط لي باب لين بعد. لا مفتوح الباب. يلا. يلا. يلا انت، يوم انا بديت نص، باقي لي دقايق، باقي شوي ترى عندي ترى. والله انا قاعد اصور، صار عندي ثلاثة مشتركين بالبيت. انا عندي 100، 118، 120,000، الفلوس هي 40,000، 40,000 والفلوس. انور. أضبط التطويرات 20,000. يلا يلا يلا. هيا أوريك صار. لا الدرع، والله اشوف الدرع علي. والله قربت أخلص. فلوس. اسفين ان يكون المقطع قليل، لكن عادي ننزل لكم كل يوم عادي، مو كل يوم يعني. جمعة الجمعة السبت، جمعة. السبت ما ننزل، الاربعاء ننزل، والاربعاء وذا. لا لا، من الأحد إلى الخميس ننزل، أما الجمعة والسبت ما فاضيين. في واحد يضرب. هذا شاكوش من دون جبل، الا فرقتها من عندي، فرقتها من عندي. الله تعالي شيطانك وين راح؟ ارجع لاخوي. اوه بنات الزون الدلع كمبيوتر الله بالدلع. بالدلع دي عندك. هلا يا ولد، شوف كمبيوتر جديد، هاي متابعين كمبيوتر جديد. ذبحت يا ترجع اضحك عليك، يلا. باقي خفايف بعدين. رابط كم معك؟ فوق. ايه يلا روح ابني هذيك. ابني انا السوق. ايه عشان ما حد يدخل عليه. تو ندري. ابني هذا خلاص. يلا كيف تطلع؟ يلا روح. افتح لي الباب. يلا. يلا مع السلامة. زعل. ايوه درج خفايف جديد ولا بالعنوان ولا انا بجرب. يا ليت ولا جني طلعت شراب. هذه فلوس، هذه فلوس، اطلب. انا طفران، يا الله اني اطلب. تبغى ايه نسينا. تبون جزء ثاني ابشروا، نزل، اطلبوا اللي تبغونه، في تبغون. حتى بروبلوكس تبون العاب ما لعبناها نزلها، اكتبوها بالتعليقات. إيه. اكتبونا بالتعليقات العاب تبون نلعبها، احنا نلعبها وتبشرون. لا تدعمونا بالزر اللايك والاشتراك بس، واكتبوا في الكومنتات تبون نلعب ماينكرافت ولا تلعبوا نلعب نكمل على روبلوكس. نكمل على روبلوكس. اي العاب في روبلوكس نلعبها على طلباتكم. نلعب ايش؟ الهجولة، تبغون ننزل هجولة؟ الهجولات هذه. ماينكرافت ننزل؟ عادي. عادي، اطلبوا اللي تبغاه. حلقات من ماينكرافت وننزل. ان شاء الله يمكن يوم الاثنين ننزل ماينكرافت الجزء الاول لين تقريبا 150 جزء ننزل. اعلمك لا لا. يا خمسة. نعيش، اسمع، نعيش واقعية بدون غش، يعني تعيش حياة واقعية. مت تعيد ترسبة مرة ثانية من جديد، تبدأ من الصفر. والله يا التطويرات قربت اخلص. اوه 100,000، وين ابوك؟ والله يا فرشة، باقي فلوس. ما بنت خلصت قبلي، وانا انت ما خذيت الدرع توك. باقي. ابغى البطران هذا يعتبر غش. غش ليه؟ ما غشيت. هلا. بديت قبل امس مرة واحدة، دخلت وابي اشوفه منور. ايوه تطور حقي. يعني لا 20,000 دي لازم. ثلاثة. ولا 20,000. اوه دور الثاني. انا قربت اخلص، ودي اوريكم مكاني لكن ما اقدر اوريكم. والله ابشر. ولا يطول هذا. سويت. وين وصلت؟ نروح نشوفه. وين وصل؟ مرة. هذا وش تسوي ذا النطيطة؟ تنط. اي والله نطيطة من فوق الكوبري. وينك النودي؟ اوه توك في البداية. بس كرسي يا ولد نظيف، انا جالي كرسي متقطع حالته حال. كريم يعني وجعان. ما تطور. ينتبه فيه إلا فترة. افضل لك تطور ذي الاجهزة ذي عشان يجيك فلوس اكثر. طيب قاعد اطورها. وطلع لك سلاح جديد 25,000. والله النطة أطول نطة في التاريخ. عندك فلوس. ودي أروح أقول لك البوم ماديات. باقي بنات. خش لهم يا حبيبي، دور الناس. لا بشوف شو يحطوا. ادف البلاوي. والله ما درست. قول لي الكنب يوتيوبر ده. لا وين من وين بكمان؟ طفران انا معي 4000. انا ما طرحة. طرحة. والله لا خمسة أولى. صار عندي متابعيني، صاروا عندي وش متابعيني؟ أنا عندي 200، أنا عندي 104. أحبك. والله يستغفر. كم أنت؟ وايد. أنا قاعد 30 متابع. هذا باقي ده. خذيت الدرع. لا لا والله انا درع. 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 اتحداك الدرع المليون، اتحداك تجيبه. ايوه. درع 10,000 اتحداني فيه. اتحداني اجيب درع ذاك. وش؟ درع 100,000؟ والله ودنا ان شاء الله يوصلون. ادعمونا تكفون، نبي نشوف درع 100,000 عشان نحسن. في بعد ننزل فلوقات، ان تبغون ننزل فلوقات ابشروا. نكمل في الفلوقات. نبي منكم بس لايكات، نبي لايكات. الله يعطيكم العافية. كل اللي يتابع هذا المقطع حط لايك. اي والله. اللي ضاغط زر اللايك الله يوفقه ويرزقه ان شاء الله من ساعة قوة. الله يرزقه. الله يوفقه ويرزقه ان شاء الله. الله يرزقه. نحط لايك. ايه انا باقي شوي. لا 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 امشي. خليني اروح. اوه بوابة 20 20 مليون خلاص نبي هذه. 30,000. ايش ايه ده؟ الدولاب النايم. اما هذه 5000. ايه اصبر، لا تطور طور. ما كم يبي؟ 170. مطولين. يا رجال والله طفرة يا ابوك. انا مشتركين ذولا. ما ادري كيف اللمبات ولا لمبات. هذا setup. setup ما ولا لمبات. هذا ودنا فيه. ان شاء الله. انا يقل 220 وين في الاحلام. ما حدا واقع. ادور حرج. والله مطولين. ادور حرج. القى واحد يصير بس طفر. كم؟ والله ما طفر. يمكن اشتري لمبات قوية قوية. وايد وينك؟ انا في المكتب العقار. هذا بنا وسيف. لا لا بموت. خذوره والله يفزع لك. كيف دخل ذا؟ نط من فوق. انزل انزل تحت. هذا يلحق وينزل. انزل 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 انزل. يا براي. تتكلم على اخونا. تتكلم على اخونا انت. اتحداه يجيبه. الله يا. موت يفرس. لا لا ربي. لا هذا هذا. والله اعلم. وين الجولة؟ اصبر relax relax طب هذا المطي. دور ثروة. حلو. باقي هنا. ما فتح هذا هو مثل. افتح المايك. يا كلب. هلو. التطوير اللي فوق. يا الفلوس المتابعين دعموني تكفون. هيا 18 حلو. كمان 18 فلوسي 8. 18,000. بجيب شوي واخر الكل على اول. حلو. اصبر. ايه دحين صح نطور الغرفة. الدرع الاول. درع فرشة. ما هو درع فرشة. ايش هذا؟ درع فرشة مرة. 130. شاشة. يا زين الدولار. كم يبينا؟ 100,200. 120. 100 200 220. الرياضيات وسط يا رجال. اشحن. باقي. يلا. ايوه. ايه. باقي سبلة. جت. ماني. إيه. دخلت البيت. لا. حلو. يا تطير. الدرع ما خليته صح. ولا وش تقعد هنا فين في الأحلام. قال 100 وكم؟ من اللي دخل علينا هنا الدجاج؟ هذا. هذا وين راح؟ زادناه. ولا تقدر صح خلاص. ضبطت. ذبحتها. ذبحت الهطفة. وينك؟ ايوه. لازم اقفل البيبان. اجل اصبر اصبر اصبر. عشان ما تجيك تنطط. انا الحمد لله بنيت هذا السور باقي لي خفايا. والله انه بيطع. ارحب الشيخ. لا تفكر انك اول شيء تبني ذي الحوش. اول شيء فكر انك تشتري هذه 20,000. اسمع ايش رايك من ذي؟ يلا. شكلنا. يا والله تحبني. نكمل هذه ان شاء الله الفيديو الجاي. جزء ثاني. جزء ثاني يمكن ننزله. ما في السرعة حق الديربي ذا. ايوه كم هنا يبي؟ 125 طفراني. هنا كم؟ 40,000 طفراني. 700 وين في الأحلام؟ الا 300. الو ما يمدي والله. 360 وين؟ والله تتعب لبخ. وينك يا مهند؟ برا. وين؟ قالت تعال سوي انهاء الفيديو. يلا ثبت. علي ابلع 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 بت. انا الشيطان الله يعين الشيطان. لا يعطيك سلاح. هذا جاي فجأة فجأة. وين راح؟ تعالي ابلعي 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 ابلعي. يلا تعال في السطح. لا لا من السطح. يلا نبع شوي. يلا السلاح. يلا تعال جنبي. شكله ننهي لهنا. ننهي هذا المقطع. ان شاء الله انكم تعجبكم هذا المقطع. لا تنسون ال like، لا تنسون ال like والاشتراك وجرس التنبيهات. نعرف ان هذه موجية موتنا لكن تعويضنا ان شاء الله. الحين ننهي. لا تنسون زر ال like والاشتراك وجرس التنبيهات وشرف كل مكان تكفون الدعم والاشتراك. ويلا يلا مع السلامة. ويلا.